بتعرفي اني زعلت على اخوكي فؤاد، مسكين تاريخ كثير بحبها. ازعلي على هالمسكينة اللي حتموت بأول عمرها بدون ذنب. أخوكي بكرة بيحب غيرها وبينساها. أبو رايد، خلص رحاب، بترجاكي خلص. أنا مصدقك. أنا آسف لأني فهمتك غلط. من قلبك ولا لأنك شفقان علي؟ وحياتك من قلبي، أنا آسف. وأنا ما بدي منك أكثر من هيك. خلي إيمانك بالله كبير. الحمد لله، لولا الإيمان كنت قتلت حالي. وهيك تضعفي أكثر من هيك؟ على كل أنا مصاب حماسي، والله يصبرني. خاطرك. استني لوصلك. ما في لا في داعي، أنا اعتذرت لك بس ما اعتذرت لأبوكي وأمك. استني لغير ثيابي وجيب مفتاح السيارة. هاتي. بابا فيني آخذ مفتاح سيارتك؟ طيب تفضل. كيفك هلا ارتحتي؟ رحاب ما بدي اوصيكي، انت هلا صرتي وحده منا وفينا، ايمتى ما بدك وشو ما بدك بتجي لعندي، وبتعتبرينا رفقاتك دائما. شكرا كثير لكم. ما في لا شكرا ولا شيء، لازم دائما نشوف بعض. ان شاء الله.